يلا هيدا شو كان اسمه؟ هاد شو كان مثلث؟ انت عليه احفظ اخوه. okay. لا المثلث مثلث شو كان اسمه اللي كان عنده ثلاث زوايا؟ Üç. شو كان؟ شو شو كان؟ Üçgen. Üçgen. أيوة üçgen. طيب هاي المربع شو كان اسمه؟ Kare. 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 والدائرة شو كان اسمها عندكم؟ Çem. دائرة أو نقول çember. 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 حفظن تمام. شو كان اسم الحمار؟ At. At حصان. الحمار شو كان اسمه؟ Eşek. Eşek. طيب هذا شو كان اسمه؟ Aslan. عافين. وهاد؟ Kuş. وهاد؟ زرافة. طيب والحمار؟ Eşek. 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 شو اسمه؟ Eşek. أيوة eşek. والحصان؟ حصان. At. عافين at. طيب aşağıdaki، اقرأ وراي يلا. Aşağıdaki Ki. sözcük Sözcük. lerden Lerden. han Han. gisi Gisi. Hangisi? يلا قول hangisi. قول hangisi، احكي. Hangisi? Yanda Yanda. verilen Verilen. görselin Görselin. adındaki Adındaki. ikinci İkinci. hece Hece. ile ile başla başlamıştır. Mıştır. يلا. هالحيوان شو اسمه؟ أخطبوط. بالتركي تعرف؟ Ahtapot. احكيها. أخطبوط. Ahtapot. أخطبوط. Ah ta أخطبوط. pot. Ahtapot. Deniz ahtapotu. طيب عم يقول أي من هدول بلشوا بتاني هجا للأخطبوط. تاني هجا شو؟ ت. تا. تا. تا، برافو. أول هجا شو؟ آ. آه، برافو. هاد ثاني هجا شو؟ تا. ثالث هجا؟ با. pot. Pot. احكيها. Pot. Pot. مو pot، pot. طيب أي من هدول بلشوا بتا، يعني الثاني هجا؟ يلا اقرأ هاي. تا. غلط. آ اقرأ. لحالها وهي لحالها. يلا. تا. آ، ما في تا. شوف. آ. آ. وهي شو بتصير؟ تا. ها. آ. أيوة. هر. أيوة آهر. تعرف شو يعني آهر؟ خليك انتبه. آهر مكان ما يحطوا فيه الحيوانات، الماعز، الغنم، الأحصنة، نقول له آهر. آهر. طيب كلمة الثانية، يلا رح ساوي لك إياها جا وأنت اقرأها. تا. أيوة. تا. ايش؟ ثاني هجا ترى. شو؟ برافو. بس ثاني هجا لحالها شو؟ حاجة لحيتها. ثاني هجا هاي را. هجا راك. تا تا. را. راك. تعرف شو يعني تراك؟ لازم تكون تعرفها. منشور. عافية. طيب الثالثة. ثالثة. با. را. با را. با را. كم هجا عندي؟ قد هجا؟ اتنين. عافية سنة. طيب أي واحد من هدول الهجاء الأول إله نبلش بتا؟ آه. الآ نبلش بتا، نبلش بآ. أنا بدي تا. تا، بلش بتا. أي واحد، الآ ولا البي ولا الجي؟ شوف هذا مبلش بآ، البي. وهذا مبلش بتا، وهذا مبلش ببا. البي. شو هي؟ بي. بي، عافين. شو الكلمة؟ شو الكلمة هاي؟ سهلة، هجيهم يلا. مثل ما هلا أنا على قطعتهم. تا. را. أيوة. تراك. عافية سنة، تراك. طيب ننزل تحت. شو اسم الحيوان قلنا؟ أخطبوط. لا مو أخطبوط. آه أهتابط. أخطبوط. أهتبط. أخطبوط. طيب ها دول كلمات حلوين. بثانية. Satıra. Satıra. Sığmayan. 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 Sözcükler. Sözcükler. Bölünerek. Bölünerek. Bölü. Bölü. Nür. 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 Ken. Ken. يعني لما نقسمهن الكلمات، لما ما بكفوا بآخر السطر مثل هذا، شايف كاتبين هيك ما كفى، حطوا kısa çizgi يعني شخطة صغيرة وكملوا هون حطوا ضع. فعم يقول لما ما بكفي السطر ونساويهم هجاء ونقطعهن، سطر سطر sonuna Sonuna tek tek harf harf bırakılmaz. Bırakılmaz. يعني ما بنخلي حرف واحد بس آخر الشي. Buna göre، buna Buna göre göre يعني حسب هذا الشيء، hangisinin hangisinin يعني أي واحد، hangi hangi hangisi، أي واحد، adı adı satır satır sonunu، sonunu خلينا نقول sonu sonu nu sonun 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 da da bölün bölün nemez nemez bölünemez. Bölünemez. شوف كاتبين bölünemez بالأحمر، يعني ما بيتقطع، ما بيصير قسمين، ما فينا نكتب نص فوق ونص تحت، ما بصير أكتب مثلا آ A. را Ra. با، لازم أكتب أرا با، ما يصير أكتب أول با. حرف فوق وأنزل تحت أكتب، ما يصير عم يكون. تمام؟ أي واحد تمام. منهم ما يصير، ما يصير الهجاء يكون حرف واحد. تمام؟ فهمت؟ تمام. يلا نشوف شو هو السلحفاة بالتركي. يلا اقرأ أنت. Kaplumbağa. لا لا، اللي أنا عم بكتبهم بالهجاء. Kap. هجا هجا اقرأ، هجا هجا، لا تقرأهم Kap. كلهم. Kap. Lu. Lum. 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 Da. Pa. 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 Ba. A. Ga. Ga. طيب أول إيكي هجا اقرأن كمان مرة. الهجا. Kap. Kap. Ka. واللي بعدها Lum. شو صارت kaplum؟ Kapam. Kap. Lum. أيوة kaplum، kaplum ba. Kap. Ga. Ba. Da ba. Bağa. Bağa. Kaplumbağa. Ta. Ta. Kaplumbağa. يعني سلحفاة، kaplumbağa. Kaplumbağa. الأول شي حرف واحد شي؟ إيه. أول هجاء حرف واحد؟ Yok. معناها هي بتصير bölünür. هن بدهم bölünmez. Bölünmez ما يتقطع يعني. طيب هاي آ. A. Arı. شو يعني arı؟ نحلة. برافو. فحاطين حرف واحد فما بيصير، olmaz. ما بصير بداية السطر أكتب بس حرف واحد. طيب هاي، هاي غنمة يعني، اقرأوا. Ko. Ko. Koyun. Aferin، koyun. فأنا فيني أكتب هون ko مثلا، أحط kısa çizgi وأكمل هون yun. Olur يعني. Koyun. فمعناها هي كمان بيصير. معناها الجواب شو؟ أي واحد ما بيصير؟ ال B. ال B. B. شو ال B كانت؟ هاي شو كانت؟ Arı. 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 Aferin. يلا نشوف أسامي هاي الفواكه شو؟ شو أول وحدة؟ Elma. Elma. Yazıyorum. El. Elma. طيب اللي تحتها؟ İncir. İn. İncir. Cir. İncir. إن، وقف بعدين قول cir. Cir. إن. İncir. لحال لحال. إن. Cir. İncir. أيوة اللي جنبه. Nar. Aferin. والفوقه؟ Ananas. آ. A. Na. A. Nas. Ananas. Ananas. طيب نشوف شو بدهم. Görselleri verilen sözcüklerden hece sayıları aynı olanlar، يعني الهجاء تبعتهم aynı olanlar اللي قد بعض، işaretlenirse şeklin görüntüsü nasıl olur؟ كيف بيكون شكله هذا؟ مين اللي هجاء sayısı قد بعض؟ آه. Elma كم؟ Elma كم؟ İki. Aferin. Bir, iki. الأناناس كم؟ رح أكتب iki لأنه فيها التتين. طيب الأناناس كم؟ Üç. Üç. Nar كم؟ Bir. طيب والإنجيل كم؟ هم؟ Üç. İncir. İncir. İki. İki. انتبه. معناها مين قد بعض؟ لك هاي اثنين وهي اثنين، هاي ثلاثة وهي واحد. مين قد بعض؟ Elma ve incir. Aferin، هاي وهاي صح؟ Evet. معناها الشكل كيف راح يكون؟ الشكل اللي فوق بعض اثنيناتهم، مين؟ ال A ولا ال B ولا ال C؟ شوف هون، هون ملونين هون وهون، هون ملونين هون. عافين B. هون ملونين هاد وهاد، فكان عندي ال elma هون والإنجيل هون. Evet. Değil mi? Değil. Değil. Evet, evet. Evet. Kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın? Hı hı. نشوف هاد، بقول لك kaç yaşındasın، شو يعني؟ يعني قديش عمرك؟ قديش عمرك؟ قول عمري. قول ben. Ben 7. 7 yaşındayım. Ben 7 yaşındayım. Ben 7 yaşındayım. طيب aşağıdaki kelimelerden hangisi hecelerine yanlış ayrılmıştır؟ Yani yanlış. Yanlış. خطأ. يعني خطأ ayrılmıştır. مين من هدول مقسمينهم خطأ؟ Yanlış. طيب. Ama شوف اقرأ يلا. T. T. Lev. Lev. Iz. Iz. Yon. ايه هون في خطأ. في خطأ. Yok. بلا في خطأ. تعرف شو؟ آه. ما بيصير ال İ يكون بالبداية، غلط، لأنه ال İ ünlü harf. B. Z. Anladın? İ. لازم شو بيكون؟ لا أنت مش فاهم. T. T. صحيحة صح؟ غلط. T. L. الزي مع Viz. ال İ لازم فيه. İ. Viz. Vi. Yon. شوف وين الخطأ. Televizyon. تلفزيون. شوف ت Televizyon. ل L. Viz، هن حاطين ال V هون. L. Vizyon. هن حاطين ال V هون، هي لازم تكون هون، ما لازم يجي ال ünlü harf بالبداية، بداية الهجاء. تمام؟ لازم يكون في حرف صامت، لازم يكون في ünsüz harf بالأول، بعدين ال ünlü harf، بعدين ال İ. يعني مثل هاي، هاي صح، أنا كتبتها صح، شايف؟ كتبت viz، ما يصير أقول تا لا إيز يون، ما يصير إيز يون، لازم أقول vizyon. Televizyon. تمام. أنت لا لا، لا تعيد، لا تعيد، اسمعني. فهمت شو حكيت أنا؟ هون عندي تا لا Televizyon. ليش حطيت ال V؟ تلفزيون. ليش حطيت ال V أنا؟ عشان عشان وراها حرف متحرك. أيوة، لازم يكون في عندي حرف صامت، ما لازم يكون عندي بالبداية حرف صوتي. Ünlü olmaz. تمام؟ معناها تمام. الجواب ال yanlış مين؟ A. Aferin. نشوف الباقي. قاف. قا. زا. لا. زي. زي. ت. قا. قا را زي ت. لا، عيد. قا زي ت. أيوة، gazete. Gazete. قا زي ت. Gazete. Gazete جريدة. أيوة، عفني. طيب بعدها. إي. إيل. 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 كو. كو. شو صارت إيل وكو؟ إيلكو. إيلكو، عفن. وبعدها؟ أول. كول. إيلكو كول. الكل. إيلكو كول. إيلكو كول. إيلكو كول. إيلكو كول. هلا بالبداية مجبورين بأول هجاء مجبورين نبلش بحرف صوتي فعادي، لكن بعدين ما لازم نبلش بحرف صوتي. فكو ما بلش بحرف صوتي ünlü harf، وهنا ما بلش ب ünlü harf. O zaman bu da doğru, bu da doğru, bu yanlış. نعم. Anladın? Anladım. هلا رح اكتب وحدة تانية، انت قل لي اياها صح ولا لا، بس انتبه منيح، okay؟ تمام. تمام. يلا اقرأها. إل. ال. لم. الم. الما. بدي هجاء، بدي هجاء. ال. هي مو ال، أول هجاء. ال. الم. والبعدها؟ آ. صح هذا الهجاء؟ يلا. ليش؟ لازم الآ ما تكون لحالها، صح؟ ولازم ما نحط حرف صوتي بالبداية. برافو. طيب إيش الصح؟ كيف بكتب صح؟ كيف اكتب صح؟ يلا هجي، بس جيب الميلة هون. ال. ايوه. ما. Aferin. ال. ما. برافو. Anladın? Anladım. وحدة تانية. أوت. أوت. أوتو. بوس. لا، وحدة وحدة. أوت. أوت. أيوة. بو. لا، هاي شو؟ أو. هاي الثانية ما قلتها. أو. أو. أوت. بوس. ليك كل وحدة لحالها، أنا ما بدي تحكيهم كلهم مع بعض. أول وحدة شو؟ أو. أوت. أوت. ثانية. أو. أو. ثالثة. بوس. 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 طيب هاي الهجة صح؟ أوت أو بوس يصير؟ صح؟ طيب كيف الصح؟ يلا. O تو أوتوبوس. أوتو، فيك تقول أوتو. أوتوبوس. ما بصير أخلي ال O لحالها، yanlış olur. Otobüs. أوتوبوس. Otobüs. بس. أوتوبوس يعني أوتوبوس. يعني يعني باص. عفن باص. Bir saniye. يلا جاهز نقرأ؟ Hazır mısın? حاضر. Aa, açılmıyor. Hazırım. Okey. Tamam, güzel. Ah. Ne yedin bugün? Aa Wissam. Wissam. Ne yedin? شو أكلت؟ تفوق. Ne? تفوق. Tavuk. Tavuk. Başka? Ve شو كمان؟ Pilavı. Ne yedin? Pilavı. Anlamadım. Arapça söyle, Arapça. Pilav. Hıyar? Pilav. Ha, pilav. Tamam, başka? Pirinç mi? Pirinç mi yedin? تعرف شو يعني pirinç? Yok. Pirinç يعني رز. البيلاف بيكون الرز وبيكون كمان البرغل، بس انت ما حددت اللي اكلت رز ولا برغل. رز. معناها تقول pirinç. Pirinç. اكتب لك اياها تحفظها. Evet. Yazayım. Pirinç. Pirinç. Tamam. Tamam. يلا نقرأ. يلا بلش. Eski. ايوه eski. Zaman. ايوه zaman. La. La. Da. Larda. Zamanlarda. Zamanlarda. ايوه يعني من قديم الزمان. Tuz. Tuz. اقرأ منيح. Tuz. اللي قبله ما قرأت. هاي هاي ها dört. د د د ار dört. ايوه دي دي نو. دو. دينو. دينو. أيوة، وهاي؟ أول. آير. ز أو ر. أو أو. دو. دي نو دور. ديناصور. منى نو. نو. دينو. اقرأ مثلي يلا. دي نو زور. زور. أيوة، ديناصور يعني ديناصور. يلا حطيت لك خط. R. R. كا. كا. دا. إش. داش. Arkadaşlar. ما في لار. Arkadaş. Arkadaş. Arka. Ya. Ya. Şa. R. Şar. Muş. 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 Yaşarmış. Dört يعني أربعة. ديناصور، أربع ديناصورات. Arkadaş يعني هالأربع الديناصورات أصدقاء. Yaşarmış كانوا يعيشوا من قديم، كانوا يعيشوا مع بعض يعني. أيوة كمل. بو. بوز. بون. شوف شو بتعمل مشان ما توقف هيك. ما اسمع يا وسام. وسام مشان ما توقف. اسا انت عم تقول بو، مو انت قلت بو، انت عم تقول بو، في حرف بعده الفظه فورا بعده، يعني بون. بون. ايوه بون. لار. بون را. كي. في. قلت لك هلا هدول ثلاثة مع بعض، شوف حاطة خط. فيم. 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 لي. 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 سافيم لي. ايه يلا كمل. كو. مي. كوميك. عافرين. كوميك يعني مضحكين. Bunlar يعني هدول الديناصورات. Sevimli يعني مرحين. Komik يعني مضحكين، كوميديين. Ve. Ve. ي. انجلي. Eğlen. Eğlen. Celi. Celi. Eğlenceli. Eğlenceli. Di. Di. No. Dinozor. Zor. Dinozor. Dinozor. Larmış. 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 Diğer. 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 Dinozorlar. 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 Gibi. Dino. Dinozorlar. Lar. Gibi. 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 Kork. Por. Ko. Kor. Kur. Ku. Kor. Bu. Tucu. Ku. Tucu. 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 Değil. Değil. Lermiş. Lermiş. Değillermiş. Değillermiş. إنه هدول ممتعين ومضحكين ومرحين. هدول الديناصورات diğer dinozorlar gibi korkutucu değillermiş. إنه مانن مخيفين. Korkutucu يعني مخيف. مانن مخيفين مثل gibi يعني مثل، مثل الديناصورات الأخرى. Diğer يعني أخرى. Değilmişler ya da değillermiş. إنه هم ليسوا، ليسوا مخيفين. طيب. مخيفين. كمل. H R N رين G S N G. Si. Birincisi. Birincisi. أيوة. Çok. Çok. أيوة çok. U. مع بعض. Ta. Ta. هون هون. Tan. Tan. أيوة. Ga. Kaç. Kaç. أنا قلت لك وأنت تقول ga، قول ال H كمان، هن ثلاثة بس. Mu. Tan kaç. Tan kaç. مش. مش. Utangaç شو يعني؟ يعني خجول. الأول عم خجول. يقول çok utangaçmış، إنه بيكون كتير خجول. كتير خجول. إيه يلا. T. Yü، وصلت هون. U. Z. U. لا، ال U لحالها، Z وال U لحال. Zü. Zü. Yüzü. Yüzü. يعني yüzü. Yüzü يعني Yüz شو يعني yüz؟ وجهه. وجهه. أيوة وجهه، وجهه. Yüzü. وجهه. كمل. D. D. Hep. Hep. Gü. İz. Güz. غلط. لا، ال G لحال. Gü. Le. Ler. Ler. Miş. Güler. Miş. Gülermiş. Gülermiş. Gülermiş يعني وجهه دائما ضحوك، وجهه دائما hep يعني دائما. Ha. طيب. İ. İ. İn. İkinci. Si. Si. İkincisi. ليك رح يخلص الزوم. اقرأ الباقي كمان، هلا ابعث لك اياه. تمام؟ تمام. ايه، و10 دقائق خلي أسامة يدخل. تمام. اقرأوا كله. تمام؟ تمام. هيك هتجيهم مشان قراءتك تتحسن، مشان تتقدم. تمام. Anlaştık? Anlaştık. Allah. Anlaştık. Hadi görüşürüz. Görüşürüz.